السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جدعان، كل سنة وانتم طيبين. صلوا على النبي قبل بداية أي فيديو من فيديوهاتنا. فيديو النهاردة شرح إيه؟ شرح مؤثرات صوتية، مهرجان، أغنية، أي حاجة هتعملها مؤثرات صوتية، تضخيم صوت، تنحيف، أي حاجة، تردد. البرنامج ده اسمه دي جي، يا جدعان. تعالوا أوريكم نموذج من الشرح، يلا بينا. طب يا جدعان نخش اول حاجة في الشرح. طب يا جدعان دلوقتي مثلا احنا عايزين حتة معينة من الاغنية ومش هنقدر نقطع الاغنية كلها في البرنامج ده. اول حاجة نخش على فيديو ميكر. يا جدعان. تاني حاجة بعد ما خشينا على فيديو ميكر نصور سكرين يعني مثلا نجيب خلفية سودا زي كده، تمام يا جدعان، ونجيب المهرجان او الاغنية اللي احنا عايزينها اهواتي مثلا يا جدعان اهو. يا جدعان انا يا جدعان اخترت الحتة دي من المهرجان، تمام. ونمد يا جدعان زي كده على مثلا 25، الحتة المناسبة ليك انت، تمام. ونصدر الفيديو عادي زي كده، نستنى لما الفيديو يحمل. طب يا جدعان وبكده الفيديو اللي احنا صدرناه حمل. نخش على البرنامج اللي هو دي جي تاني، نخش عليه تاني. طب يا جدعان في برنامج كده يا جدعان اسمه تحويل الفيديو الى صوت. بعدين ندخل على البرنامج نجيب الفيديو اللي احنا عملناه اهو، نروح نعمل زي كده، ندوس على MP3، تمام يا جدعان، وندوس عليها عادي زي كده وندوس تحويل. واهم حاجة نسمي الفيديو مثلا عصام صاصة اهو، ونحفظ الفيديو زي كده مش هيطول، تمام. نخش على البرنامج دي جي اللي احنا حملناه. بس اهم حاجة بس انت هتكون داخل على البرنامج، تطلع منه زي كده وتدخل تاني، تمام. ندوس على بتاعة الموسيقى دي اهي، نعم. نبحث زي كده في البتاعة دي، اول زي كده هندخل على بتاعة البتاعة دي اهي، هي اللي فوق دي. نعمل زي كده، نكتب عصام صاص اهو يا جدعان. الفيديو لا مش هو ده، هو عشان انا عامل كذا مرة. طب يا جدعان بعد ما دخلنا وجبنا الأغنية ندوس على دي يا جدعان، ندوس زي كده. وبعدين يعني في كذا مؤثر، دي اللي هو صدى الصوت. وها يا جدعان في اللي مكسل منكم يدوس على دي مثلا. طب يا جدعان مثلا انتوا رسيتوا على حاجة معينة، ندوس يا جدعان على البتاعة دي اللي فوق زي كده، تمام. ندوس زي كده وندوس اللي هو بتاعت التسجيل دي اهو، وندوس زي كده، لا مش دي، ندوس على دي، دوس على دي يا جدعان، وندوس زي كده ونعيد الفيديو من الاول. مثلا انت عملت الحركة دي،
بس يا جدعان. وبعدين ندخل زي كده على دي تاني وندوس عليها زي كده وندوس عليها زي كده. تمام. نروح ناجي زي كده يا جدعان، ندوس عليها تاني، ندوس زي كده على مثلا برنامج VN. هتقول لي ليه ومش ليه؟ عشان مش هينفع يتحفظ. تمام. وندوس زي كده يا جدعان على البرنامج اسمه VN يا جدعان. في منكم اللي معاه واللي معاهوش. ندوس زي كده وندوس اللي هو ميوزك يا جدعان بس. تمام. وناجي زي كده مثلا احنا عملنا في الحتة دي. بعد ما عملنا سيف كوبي هنلاقيه زي كده اول واحد، وكريت بروجكت يا جدعان اللي هي تحت، وزي كده هتلاقيه. وبعدين تدوس اكسبورت بس يا جدعان، وهيصدر معاكم زي كده. بعدين انتوا بقى عايزين تعملوه على فيديو على حالة، تعملوا له استخلاص الصوت وتعملوه يا جدعان. وبكده يا جدعان يكون الفيديو خلص بتاعنا. ما تنساش يا صاحبي تعمل لايك حلو كده زيك، وتعمل اشتراك وتفعل زر الجرس عشان يوصلك كل شرح جديد انا بنزله. تمام يا صاحبي. يا رب تكون استفدت في الفيديو ده. يلا السلام عليكم.